اليوم رانا 3/1/2019، راهي الساعة 5 مساء بعد الظهر يعني. شوف خرجنا نبيكنيكيو مع الأولاد. هذيك الخيمة نصبناها ليه، هم الدراري يلعبوا ليه، هاجوا معنا. شو المنطقة هذه رائعة رائعة. شوف حقيقة. هذه سياراتي أقودها يا رجال. هنا نخرجوا بيكنيكيو مع ولادنا. ولادي يلعبوهم لك. داروا دار هنايا، اعتقد داروا دار تاع الزيتون. هذيك بناو هاد الدار هذه، ودانيال هيها وينحي. شو الشمس هنا قريب غروب الشمس. دندون تلقى ان شاء الله. هذيك داروا دار، خدموا دار. حنا نبيكنيكيو بالحلال، وفي الحلال بيكنيكيوش حنا بدراهم الشعب، الاموال الشعب الجزائري. انا ماشي بيكنيكي لازم نروح la Suisse ونسرق اموال الشعب الجزائري، ونروح la Suisse ولا la Hollande ولا مش عارف وين باش نبيكنيكي ولا باش نحوس ولا باش مش عارف باش ندير انايا، فهمتي؟ عادي عادي هنايا باشياء بسيطة بيكنيكيه في منطقة ولا في الخيال، منطقة ولا في الخيال. ما نشعلوا النار هنايا اليوم، شعلناها هنايا. حاولنا شعلنا هنايا، طيبنا تاي. فطرنا، فطرنا في الدار وخرجنا كما كان الحال. شوف غروب الشمس. ما نصوركش خلاص، ماكش حاب كحلوش. I'm sorry ما تصورنيش. المنطقة رائعة كما قلت. واحد جبت شوية كاطو، شوية قفريط، شوية هكذا، ربي 50,000 ولا، وخرجنا هنايا هاد المنطقة الجميلة الرائعة مع ولادي قبل الدخول المدرسي. بيكنيكيو. شوف دقيقة برك، شوف ديك المنطقة، شوف كيفاش حقيقة منطقة رائعة وجميلة. غروب الشمس، جبال، شجر، verdure، طبيعة، la nature، حاجة روعة. من هنا من هنا. ايه روح اخرج. والو 50,000 قلت لك برك. نمشيو هنا نقعدو هذا نص نهار ولا روعة. الدراري يلعبو الانترنت، ندير فيديوهات تاعي، نشوف les vidéos تاع الناس، نشوف نفتح la page تاعي فيسبوك. السيارة تاعنا لهيه Golf 2 بركة زعما باش نحوس انا ولا. ربي يجيب الخير هذه البلاد والمجد والخلود دائما. ما نساوش الشهداء، الله ربي يرحمهم، اللي ضحاو. باش نعيشوا حنا هذا الحرية هذه. واللي حر يعيش الحرية هذه، واللي مدلول يبقى دائما مدلول، واللي خاين باش يضرب الشتاء ويضرب باش زعما يحب يعيش، اللي يعيش تعيش هكذا. هذه معيشة ما شاء الله. دوك ها نتوما ولادكم يزهاو كيما يقول لك بدراهمنا، اموال الشعب الجزائري، بالحرام وفي الحرام. حنا نزهاو بالحلال وفي الحلال. ربي يجيب الخير هذه البلاد والمجد والخلود لشهداء الابرار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.